شنو هادشي دابا؟ عرض الازياء بابا. هذا راه عرض كوميدي، هذا فين هو الازياء؟ بابا بركة من هذيك الهضرة، قول لي كي جاك ال outfit ديالي. نيت راه الفريت هذا خاصو غير المايونيز، سميتو ال outfit. منين جبتي هادشي؟ ورا كراتها ماما حيت غنمشيو في العشية الاسبوع. ايوا هذا راه ال out كريت، هذا ما بقاش outfit. وقال لي عمي عصفور. وراه عنده الحق. سيري بنتي الله يرضي عليك، حيدي داكشي ولبسي شي كسيوه ديال البنيتات. اين كسيوه؟ عندك جوج، لبسي وحده فيهم. وحده ديال 1970 وحده ديال 1971. ولاو فيك الهضوره؟ فين كنت انا في 1970 اصلا؟ بابا راه قدامين هادوك، وانا خصني نجيب بنيته زوينة و beau gosse. انت يا بنتي غزاله و beau gosse، لبسي غير الكسيوه ديالك وغتكوني مزيانه، ما ديريش غير داك المكياج. الا المكياج بابا، من هذيك الفضيحة اللي درت داك العام ما نبقاش نقرب ليه. والله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك. بغيت نصاوب غير ضفيراتي. سيري صوبيهم. وراه خاصني باش. وانا اللي خاصني نعطيك باش. وياك انت بابا. عندك الحق بنيتي. اييه الله يا ودي نعطيك باش تصاوبي ضفارك. هانا. شنو هذاك؟ بغيتي تصاوبي ضفارك؟ اه. ها هو المقص ديال الضفار. في الصالون بابا. احنا في الصالون دابا، مالنا حنا جالسين في la cour؟ لا بابا. صالون العيالات. صالون الحلاقة للنساء. تبارك الله عليك، هو هذاك. ايوا ماما راه غادي تمشي تصاوب وبغيت انا نمشي نصاوب معاها. دابا حنا عندنا المقص في الدار ونمشيو للصالون نخسروا الفلوس. بابا انا ما بقيتش غاده. احسن. غنجلس معاك. مرحبا بك. وغندير البساله. وغنسلخك. بابا. فين ابتسام؟ اي مالكي؟ ويلي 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 ويلي. قطعت عليها. ومنك ليها. وانت اللي غتخلص عليها. واش عباد الله شي يمشي يشطح وشي يتنطح؟ قلت لك بابا عطيني صوب ضفاري. قلت لك انا عطيني ابتسام. ماما بابا طيح لي. لا حول ولا قوة الا بالله. اش كتهندسي عاوتاني؟ بابا نديرو واحد التحدي. ما كفاكش هاد التحدي اللي عندي ديال الحياة، فين غتزيديني فين؟ وبابا هذاك هو اللي غالبك، هذا باين انت اللي غتغلبو. اش من تحدي هذا؟ الا ضحكتيني تشري ليا la vanille. هادشي فاش حادقه انتيا، غير دوري دوري جبدي ليا la vanille. مالكي كضحكي؟ قتلتيني بالضحكه بابا. وباقي ما قلت والو انايا. سخوطه بابا، انت كتقتلني بالضحك. شنو هو؟ هو مرضية بابا. دابا علاش كتقلبي؟ علاش؟ على la vanille. والله الا كليتي la vanille. بدلوها. اش غنبدلو فيها؟ الا بكيتيني تشري ليا la vanille. هادي مزيانه. بابا. دابا انا بابا. يلا نوبتك. زين بومبا. غلبتك، اري داك النيف. يا بابا من قبيلة وانت كتحقر عليا، هادشي ماشي عدل. باس الله الا باس، انا اللي كنحقر عليك. نشرتيني. مالك؟ يا قلت لك الا قريتي قصة بالفرنسيه غنشري لك داكشي اللي بغيتي، قريتيها؟ داكشي اللي بغيت هو داك la vanille ديال ال fraise وفيه اللوز وشوية. وقولي لي بعدا واش قريتيها بعدا عاد نشوفوا اللوز و la vanille. قريتها بابا. يلا عطيني نشوف. ضروري؟ ضروري. ها هي بابا. هاي دي نشوفوا غير هادي ساهله في 3 السطوره. يلا قراي لي نشوفها بنتي الله يرضي عليك. à la fin. كيفاش fin؟ جالسة في راس الدرب. à la fin. À la fin de l'arc-en-ciel. L'arc-en-ciel. بابا هذيك راه ال C. ولكن كتقرا كا. دابا هي ال C وكتقرا. علاش هاد العذاب؟ Ils trouvèrent. Ils كيفاش ils؟ بابا راه فيها S. ما كتقراش ال S مالك، واش نبدا نعاود معاك من الاول؟ يلا ils. Trouveront. Trouver. E N T. ما كتقراش. يلا. أو. Une belle prairie rose. Prairie, prairie, belle prairie. دابا هذيك prairie. Prairies remplies. Remplies. كتقراي كلشي، واش l'anglais هادي؟ Remplies de fleurs. Fleurs. آه، fleurs، عرفت بابا، هي الورود. هكاك. Fleurs. Cité des latines. قراي مزيان. Cité des latines. Scintillantes، fleurs scintillantes. Oui. شنو ويلي؟ ما فيهاش i grec. I حداها deux l كتقرا بحال i grec. دايرين ثلاثة د الحروف باش ما يديروش i grec. كملي بركة من البساله. Est une. Est une. Est une. آه. Petite. Ça. شنو هي؟ شات la chalade. La façade. كنشريو appartement. بابا. Cascade. بابا، بس عاوتاني. اه، C قدامها a كتقرا k. Petite cascade qui coulait. اش كليتي؟ شنو qui coulait؟ T ما كتقراش. Qui coulait بيبي سليميت. شنو هي بيبي سليمينت؟ هي هادي بابا. Paisiblement، مسختيها ورجعت بيسي سليمينت. قلتها غلطة كاع، ما قلتها بحالي. كيفاش؟ هذيك اللي غلطت فيها قلتها غلط. صافي بابا، انا نعاود psychol. راني راك psychopathe وأنا خاصني psychologue باش نتعالج من هادشي. بابا. شنو؟ رأفا بالاطفال. ما كاين لا لباني ولا زعتر. بابا، راه قريت فيها النص، خذ ليا غلباني صغير بعدا. راه انا اللي طيحتي مني النص. غدرتيني بابا، فين هي الوعود الكاذبه؟ عندك la punition، ما غتاخديش تليفونك 3 ايام. بابا، درتي ليا فخ واختاريتي ليا ديك الصفحة فيها الكلمات طوال وكيتعاودوا فيهم الحروف. يلا هزي هادشي، عاودي قراي ونتفاهموا، يلا. بابا. شنو؟ ما تعطينيش نقرا في التليفون حيت هاد الحروف صافي صافي. وتخلي صافي، عشك. صافي سيدي لي لا سيدي. Scintillantes. ويلي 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 ويلي. طاطا، بغيتي ديري السحور لوليداتكم؟ ما فيك معايا وقف بزاف في الكوزينه، نوريك واحد la recette شفتها انا ماما في الفيسبوك، استكثر من لك في القنت خلاك. ولكن شوفي، انا راه ما غنطيب والو، ماما اللي غادي طيب، انا راه باقا صغيره. جيبي هاد الشيء هذا: بطاطا، دنجال، خيزو، قرعه، بصله، vermicelle، البرمة والكسكاس. الا كان عندك الدجاج حتى هو ديريه، وتزيدي اي خضرة كياكلوها وليداتك، هادشي اختياري. ونص حامضه والعطريه د الحوت، راكم ما عرفتوش العطريه د الحوت: الملحه، البزار، التحميره، الكمون، الثومه، قزبر ومعدنوس وزيت العود. يا ربي نكون ما نسيت شي حاجه، ولا نسيتها بلا ما تصحيها ليا خالتي، انت راكي عارفاها. الخضرة نقيها وقرديها، وال vermicelle سلقيها 2 دقائق وصفيها. هاد الخضيره غادي تكفاني انا وماما، الا كنتو نتوما بزاف غادي تزيدوا اكثر. انا غنعاون ماما باش ندير ليها العطريه حيت ما فيهاش العافيه. القزبر والمعدنوس كتصاوبوا ماما ساهل ماهل، بلاصة ما تبقى تكردو وديرو في الفريغو، كدير فيه زيت العود والملحه والثومه، كيجي منسم وكيجي بنين وما كيخسرش. وغادي نحكو، طاحت ليا جوج دروس ديال الثومه. ومني كتوجدي العطريه كتقسميها على النص، نص كديريه في الخضيره والنص كديريه في ال vermicelle. وغدير الكسكاس وغادي تبدا تستف دابا الخضرة اللي دارت ليها العطريه. كنشعلوا عليهم البوطه وكنسدوا عليهم، كياخذوا واحد ربع ساعة ولا 20 دقيقه. ومنين دازت 20 دقيقة كنزيدوا عليها الشعرية ديالنا من الفوق، كتسدي عليها وتخليها 10 دقائق. انا اللي غادي نقلبها في التفصيل ونديروا ليها بحال هكا، نحطوا هذا بحال هكا، واحد، جوج، ويلي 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 ويلي. كتجي بحال هكا ديك الخضيره اللي ستفنا من الفوق والشعريه من التحت. الا ما طيبتوش معاها الدجاج من الاول تقدروا تزيدوا les brochettes بحال كي درت انايا. والله الا اكله كتجي بنينه وواعره واقتصادية. ايوا منين طيبوها وتبرعوا بها نتوما ووليداتكم، قولوا الله يرضي عليك مالك. انا ديما تنطيحها، عباد الله، جاب الله هاد البلاصة نقيه. بغيت غنعرف فاش كتخمي. والملال بابا. صافي، اجي نقتلوا الملل. نخرجوا. لا، غندخلوا، غادي نلعبوا واحد اللعبه. شوفوا شكون اللي صحيح. لا، غادي نسولك واحد الاسئله. فين هي اللعبه؟ هي الاسئله، لعبه الاسئله. دابا بابا بغيت نعرف غير واحد الحاجة. اشنو؟ علاش كتشد داكشي د القراية وكتبغي تمزجو مع داكشي ديال اللعب بزز؟ باش تخدمي مخك وتولي انسانه مثقفة. ولكن شوف، هذه لعبه ممتعة، انا غادي نسولك اسئلة ولكن انتيا عطيني الجواب الخطا، ما تعطينيش اجوبه صحيحه. كيفاش دابا لا عطيت الجواب الخطا غادي نكون انا صحيح؟ غيكون هذاك هو الجواب الصحيح. وسهل هذا بابا. كيفاش؟ انا راه كنجيني الاولى في الاجوبة الخاطئة. انا عارف هادشي، انا عارف هذا تقولي لي. يلا وعندك ردي البال، عندك تجاوبيني صحيح. كون هاني يا بابا. يلا. كم عمرك؟ 86 سنة. برافو عليك، برافو ملك. اين نسكن؟ في السماء. مزيان، برافو، هما بجوجهم دابا خاطئين. ماذا ناكل في الصباح؟ العشاء. برافو عليك، برافو. من ماذا نصنع الورق؟ من الماء. مزيان. كم سألتك من سؤال؟ 4. إذا الجواب خطأ، خسرتي. كيفاش الجواب خطأ خسرتي؟ واحد جاوب خطأ. وباقي كاع ما سولتيني بابا السؤال الخامس، علاش بابا بغيتي دير هادشي ديال الغش؟ لا راه هذا هو السؤال الخامس. كيفاش بابا هذا هو السؤال الخامس؟ دابا انت قلتي لي غتسولني 5 الأسئلة. بلا بكا، بشوية. بابا دابا سولتيني غير 4 الأسئلة، فين هو السؤال الخامس؟ دابا سولتك 4 الأسئلة وسولتك كم سألتك من سؤال، حتى هو راه سؤال. وبابا ماشي سؤال ديال اللعبة هذاك، غير بغيتي تعرف شحال وصلنا من سؤال. لا راه هذا هو الفخ. دابا ملي سولتك كم سألتك من سؤال خاصك تقولي لي 85 ولا 14، انت قلتي لي 4، كان الجواب صحيح وخسرتي. خاصك غنشري لك لاباني. بابا انا كاع ما فهمتش هادشي اللي كتقول لي يا بابا، سمح لي ما كاينش العدل. ها انت يا ملك، سولتك 4 ديال الأسئلة، السؤال الأول والثاني والثالث والرابع والخامس. وقال السؤال الخامس ما سولتيش لي يا بابا. لا السؤال الخامس هو كم من سؤال سألتك. ولكن هذاك بابا ماشي سؤال. شوف بابا انت غير شفتيني غدا مزيان وبغيتي دير لي العصا في الرويضه. شنو هو؟ بوكعبه في الدواره. ياك راه هذا هو الفخ، يعني عطيتك 4 ديال الأسئلة والسؤال الخامس كان كم سألتك من سؤال. وعلاش دير لي الفخ كاع؟ يلا بابا قول لي 5 ديال الأسئلة ديالي وشري لي لاباني ديالي وسالينا من هذا الملل. كنا في الملل ولينا في النصب والاحتلال.